من الراجل انا عندي العرض ده ثابت اللي من البورصل ده للبورصل ده كده ثابت دوت ما بيتغيرش. لما يجي يقيس لي بيفرد الطوب كده ويبدا يقيس لي من هنا من الجزء ده، يعني ما بيقيس هو مفروض بيقيس 1 2 3 يبقى الطوب متطبق وهو زي ما هو، والعرض بتاعي اساسي 2 متر و40. تمام كده؟ لما باجي اول حاجه اعملها للاطفال زي ما قلنا عشان نوفر بناخد مقاس المخده الاول. طبعا 2 متر و40 يعني نصهم كام؟ 120 اللي هي قد طول المخده الصغيره. يبقى انا مش محتاجه ان انا زي ما هو كده مبني اقوم عامله ايه؟ المخده قلنا قد ايه؟ 90 زائد 2 سم. ادي كده هعمل كده 90 ادي 90 وادي 2 سم. كده اقوم جايبه المسطره واقوم عامله كده. تمام؟ واتني كده كده ادي كده المخدتين معايا. هقص كده هفتح دي يبقى انا طلعت اول حاجه ايه؟ مخدتين. تمام كده؟ دي مخده ودي مخده، وبقص من هنا بس ما بفتحش من هنا، هي فتحه واحده وخياطه واحده بس. يعني بقوم فاتحه من هنا كده خط مستقيم كده، بقوم قصه وافتح واقوم فاتحاها من فوق واقوم ثانيه كل واحده ومخيطاها من هنا. يبقى دي كده اتنت كده وادي المخده معايا ناحيه مقفوله ناحيه واحده بس اللي هتتخيط عشان ما افتحش الناحيتين واستهلك. تمام كده؟ وببدا بعد كده ببدا اخد الخداديه. هناخد الخداديه دلوقتي لما نعملها في المخده الكبيره. يعني احنا اهم حاجه عندنا لو احنا سرير صغير هجني على طول كده واخد ايه؟ المخدات، وبعد كده هطلع الخداديات واقسم بقى بقيه القماش على ايه؟ على الملايتين. تمام كده؟ طيب بالنسبه للسرير الكبير اعمل ايه؟ يبقى انا اول حاجه كده بعملها الملايه قد ايه؟ 2 متر 2 متر و40 الملايه 2 متر و40. اقيس كده كده انا عندي لحد هنا كده اهو 1 متر ونص. العلامه هي 1 متر ونص. تمام؟ متر ونص وادي نص يبقى كده كام؟ مترين. مترين. وبعد كده اقوم قايسه ايه؟ 40 سم. ادي ال 40 سم كده الملايه. هجيب المسطره معلش حد يجيب لي بس مسطره من جوه كده لحد ايه؟ 240 240. اعمل كده يبقى انا علمت ايه؟ الملايه. ابدا كده بسم الله. وانا شايفه الخط معوج ولا طول ما انت ماشيه فاتحه مقص كده، بس طبعا محدش يعملها عشان ممكن يلف المقص. هو بيمشي على الايه؟ الخط المستقيم لوحده. فمعنى كده انك ماشيه صح. اول حاجه دي عملناها ايه؟ الملايه 2 متر و40 اهي. تمام؟ اجي عشان المخده اللي انا هاخدها. طبعا المخده مش 120، المخده كام؟ 160. 160. ما هناخدها بطول. يبقى انا هفرد كده من اول البورصل بقى. هفرد كده. افرده بقى كده مش معايا. هاجي من هنا كده من عند البورصل هقيس كام؟ متر 60 92 سم. انا بقيس العرض كده. العرض اقيسه كده من عند البورصل 2 وكام؟ 92 سم. اهي 92 سم. تمام؟ والمخده الثانيه كام؟ 92 سم. هعمل كده هدي بقى كده القماش ايوه هتبقى كده بالعرض كده. ايوه بالظبط. الطول معايا 240 160. لا طول القماشه نفسها 240 لسه ما خدناش منها ال 160. 240. فانا هاخد منها لحد
160. 160 على فكره ديك عشان كانت اخر حته عند الراجل مداني 5 متر مش 4 ونص، فكده هيتفضل معايا نص متر يعني هنعرف ازاي كمان هيتفضل نص متر. تمام؟ عندي اهو هقيس تاني عشان يبقى شغلي كله كويس ومظبوط. 185 92. ايوه، ما 92 مش هي الاثنين كده مع بعض؟ ده بتقيس العرض كله عشان ابقى ماشيه مظبوط الاول. كده عندي دي 91 يبقى كده شويه 92 يبقى كده شغل تمام. يبقى قيس بقى الطول 160 ادي 150 اهي، اقوم حاطه ازود 10 سم. هجيب المسطره واقوم عامله كده كده. هي دي ولا دي؟ ورا. هاخد القماش واجيب القص من تحت. لا، اعمل اول حاجه ايه؟ كده. طبعا لسه مبتدئه ممكن تثبت كل ده كده بالدبابيس. اعمل كده اطلع المخدتين تمام. انا كده طلعت ايه؟ المخدتين. افتح من هنا كده عندي كل مخده لوحديها واقوم عامله كده. ادي المخدات. صعبه؟ لا. يبقى خدنا العرض 92 في الطول كام؟ 160. هاجي اول حاجه من عند البرسل كده، اول حاجه وانا بخيطها اعمل كده. لما اجي اخيط بقى اقوم واخده دي تانيتين على بعض تمام، واقوم جايبه على الظهر كده. بعد ما دنيت عند البرسل بقى خلاص ونضفت عامله كده واقوم ايه؟ يعني اتني على المفتوح. يعني ايه تتمنى؟ يعني اتنيها وهي من الناحيتين وهي مفتوحه وبعد كده لا، هي ناحيه واحده. هقول لك ليه. لا، انا اقصد من الناحيات دي ومن الناحيه لا برضه هي ناحيه واحده. هقول لك ليه. ليه بقى؟ لان في ناس بتيجي عشان بيجي طول زياده من هنا، لكن ممكن اجي الاقي نص سنتي زياده هضطر اقص من تاني. اضطر. ايوه صح. يبقى انا بوظت الدنيا. لا، انا هاتني بس هنا. هاتني كده واقوم مخيطه كل ده كده واجي لحد هنا. لو انا قصي مظبوط قوي ممكن واحده تبقى قصها مظبوط قوي بس في حته ماديه كده غصب عنها فتيجي زياده. ممكن حته زي دي مش مكمله نص سنتي بس خلاص هي الثانيه هتبقى حته عاليه وحته واطيه. لا، يبقى انا تشطيب مش انا خلصت كله واقوم جايه دي سويتها وظبطتها. لو فيها حاجه اقوم ثانيه بقى ثانيتين وهي مقفوله. انا كده يبقى انا الافضل والانضف هي مفتوحه مش حته عاليه حته واطيه الكلام العبيط ده. لا، دي على المفتوح ادني وخلص، ودي اقوم مقفلاها كلها على السنتي الزياده. السنتي لو انت حاسه ان انت هتاخدي اكتر من كده في الخياطه 2 سم يبقى انا هزود بدل ال 92 هتبقى 94. هزود بدل ال 92 94. لكن انا عارفه ان هاخدها على السنتي والاوفر هيشطبها نضيف يبقى خلاص مش هستهلك قماش معايا. تمام. وهنضف كل ده والجزء ده بس اللي هيتاخد اوفر عشان ينضفها بس. لكن دي متنيه تانيتين ودي متنيه تانيتين. تمام كده؟ وصلت؟ في حد مش فاهم حاجه؟ لا. طيب احنا كده خلصنا المخدتين والايه؟ والملايه. خداديتين بقى. فاضل بقى ايه؟ المخدتين كده. المخدتين والملايه خلاص. فاضل ايه؟ خداديتين. ده الجزء اللي انا شلت منه ايه؟ المخدات. ده الجزء اللي تحت اللي انا شلت منه المخدات.
ده الباقي اللي هو نص متر. طيب الجزء اللي انا شلت منه المخدات شلت كام؟ 90 سم للمخدتين، 90 و90 يعني دول كده 180 سم صح كده؟ طيب الملايه كلها كام؟ كان هيتفضل معايا هنا، يعني انا لو مش عندي النص متر زياده كان هيتفضل معايا الحته دي. دي كانت هتبقى زياده. تمام كده؟ هتجيلي على قد الخداديات بالظبط. يعني ايه؟ يعني ال 180 هيبقوا مترين. اهو هو انا عملت كده هيتفضل عندي الجزء ده هاخده للمرض والخداديتين اهو. ادي خداديه وادي خداديه. نص متر عندي زياده بالظبط. يعني 4 متر ونص هيديني بالظبط. تمام كده؟ يبقى انا هقيس دي كده تاني. هقيس بقى ايه؟ هشوف الطول معايا قد ايه الاول. اللي فاض معايا قد ايه؟ 74. كده الدنيا حلوه قوي. ايوه تمام؟ 75 55 74. وهنا عايزين 100. هو اكتر من 100. عايزين 110. لو كام؟ لو 55 لو 55 لو العرض 55 هنعملها 110. احنا كده كده معانا قماش ومعانا حاجتنا براحتنا. بس احنا لو فكرنا ان احنا نعملها كده مش هيبقى فيها امراض كتير. لا يعني عريضه ومرتاحه. انا قصدي بصي طويله. ايوه هو ده كده طويله وعريضه ومرتاحه جدا. ايوه وهيتركب لها كمان مرد من بره، يعني هي المستطيل بتاعها كده زي الفل. وصلت؟ هعمل كده. الخداديات بقى هل هيبقى ناحيه واحده بس وخلاص ورايح دماغي؟ لا. كده نص متر اهو زياده كمان. اعمل كده. طب ما يا استاذه ما انا ممكن اقص من هنا وكل واحده اتنيها وخلاص. لا ما ينفعش. اولا لو حبيتي تحطي فيها كورنيش مش هتعرفي. مش هينفع ان انا اتني واحده واسيب الثانيه مفروده. لما اجي اركب المرد الاقي المرد معوج، ناحيه متني ناحيتها والثانيه لا. يعني واحده كويسه والثانيه لا. فلازم يتخيط من الاربع اتجاهات سواء ركبت كورنيش او ما ركبتش. لازم يتخيط. يعني سواء مقفول او مفتوح يتخيط. لازم الاربعه الخداديه لازم الاربعه يتخيط كده من الاربع جوانب. ما انا كنت هقول كده فعلا في الاول. كنت هقول لك هنقسمها ونقفلها على نحطها المقفول. طيب انا عندي هنا الجزء اللي فوق ده هاخده واقيسه على ايه؟ برد على ده. يعني هعمل كده اهو. تمام؟ وهاخد اديه بالظبط تاني. تمام كده؟ وعامله كده. لو انا الدنيا معايا مظبوطه وعارفه امشي وايدي تمام هعمل، مش ايدي تمام هقوم مسطره وهقوم ايه؟ ماشيه عليه. لو انا ايدي تمام خلاص. ده ملوش مقاسات؟ اهو انا خدت مقاس اهو. اللي هو ال 50 او ال 55 العرض بتاعي. الطول بقى من 20 ل 25 ده. انا ممكن ما اخدش طول، لا انا عاجبني ده كده يا دوب على متن التانيتين بتوعي. هعمل كده وهاتني التانيتين مثلا بتوعي اهو. بس طبعا كبير. في ناس بتعمل اصغر، ده كده كبير يعني ممكن اصغر منه. ده حوالي 27. انا ممكن اعمله 20، ممكن اعمله 15 على حسب هيفيد معايا من القماش قد ايه. ممكن اعمله بلون تاني وما يبانش. يعني ممكن ما الاقيش خلاص معايا قماش والدنيا بايظه معايا، لا هدخل فيه لون تاني. اي لون
يليق على اي لون من ده، اخضر بقى، زيتي، اصفر، بامبا، احمر، اي لون اقوم مدخلاه فيه. ليه؟ لان دي هتبقى جوه. يعني ايه جوه؟ يعني لما اجي اقفل كده، دي كده 2 ودي 2، يعني ده ايه؟ فردي. لما اجي اخيط ازاي؟ الدبابيس فين؟ شكل اللي فيه ورد. لو انا عايزه بقى شكل فيه ورد، شكل فيه دبدوب، انا بزود نص متر تاني. لو انا لازم مصممه ان مثلا ما يجيليش ايه كده عشوائي، مش عايزاه عشوائي، ده ورده مقطوعه طيب هنا الناحيه دي جات لي هنا اهي. طب لو ما جاتليش وانا محتاجه، هاخد نص متر زياده وانقي على قد شكل الورده بالظبط، او شكل الدبدوب، او شكل سبونج بوب في الاطفال. يعني دايما يقول لك ايه، اعملي لي شكل بتاع باين، فلازم تجيبي نص متر زياده عشان تقدري تاخدي الوش ده والوش ده، والباقي تاخدي الظهر مش مشكله. تمام كده؟ فهي جايه معايا اوتوماتيك، هي جايه ده كده الوش. تمام؟ اول حاجه بعملها بتني دي تنيتين كده بتنضف. تمام؟ بقوم عاملاها كده الوش على الوش بعد ما دي نضفت، وبقوم مخيطه. اول حاجه بحط المرد في ايه؟ عشان المرد دي اكتر حاجه بتقف قصادكم، ودي اكتر حاجه هتتعمل عشان تحفظوا. تمام كده؟ انا خيطت الجزء ده كده كله خلاص، ده مبني وده متخيط. اقوم جايب كده الظهر، اقوم جايبه الظهر كده واقوم مخيطه 3 كده. طيب لو انا قلبت المخده، يعني لو قلبت كده، احنا اهو زي ما هو كده، دي تقلب القداديه اهو، المرد بره. طب انا عايزه المرد جوه عشان لو عملت لون تاني يبقى انا هعكس، وانا عايزه لون تاني وما معيش. انا عندي المرد فين؟ بالوش على الوش. هرجع المرد لورا وادخل ماشي من تحت. هعمل كده واقوم عامله كده. تمام؟ وطبعا دي هتتني تانيتين، يعني دي هتبقى اقصر برضه حاجات بسيطه، او اوفر وتانيه واحده، واقوم حاطه المرد كده خلاص، واقوم مخيطه. الناحيه التانيه نفس الطريقه، يعني اجي اخيط اقوم جايه لحد هنا، ودي طبعا متنيه ومتنضفه، والناحيه التانيه متنيه ومتنضفه، واقوم عامله كده مخيطه لحد الاخر. في واحده عشان ما تتلخبطش بتفضل تدبس، ولما تيجي تخيط بيبقى ده بالنسبه لها سهل جدا. في حد مش فاهم اي حاجه من البتنجان اللي احنا بنقوله؟ لا كله تمام يعني. اعمل كده واقوم قلبه بقى ايه البدايه خلاص اللي انا عملتها وقفلتها. عندي دي كده بقى المرد جوه، قلبتها بقى، يعني الدنيا دي اتبهدلت وكده، اقوم قلبها الناحيه الثانيه كده كده واصله للاخر. يعني مش سايبه كده وباينه، لا هي واصله للاخر لان عامله الاثنين زي بعض، يا دوبك الثانيه بس اللي هتبان كده. هي مفيش في الجاهز كده. لا جاهز لا، بتبقى لازم المخده باينه، معرفش ليه. في ناس بتبقى مش ما فيهاش مرد المخدات اساسا. بتاعتي باظت بسببها اصلا. ما بتبقاش نضيفه بعد كده. ايوه مش جل بصي كده بقى بتبصي تلاقيها عامله ازاي. طلع بقى من الناحيه المرد. دي ومن الناحيه دي، وخلاص مش هتطلعي المرد، المرد جوه. هو جوه.
احنا عاملين في المرد بقى جوه. اصل في عندي المخدات يعني اللي عندي بيبقى بصي، المرد بتاعها من يا بره حبيبتي كده، بدخلها كده هتقومي ماسكه وبطلع. كده، تمسكي كده تقومي عامله المخده كده، تقومي عامله المرد كده. اه كده